مرافقة وإنجاح الحدث المتوسطي الذي ستحتضنه الباهية وهران، قامت مديرية الأمن الوطني باستحداث فرقة للدراجات الهوائية لتوفير تغطية أمنية للوفود المشاركة من اللاعبين والبعثات الرياضية والمواطنين. نوال اسماعيل فراقي في هذا الروبورتاج. وهران الباهية، ومع بداية العد التنازلي لاحتضانها لأكبر عرس متوسطي لألعاب البحر الأبيض المتوسط، ها هي مديرية الأمن الوطني على أهبة الاستعداد لترك بصمتها في الجانب الأمني، وآخر ما عكفت على تحقيقه على أرض الميدان هو استحداث فرقة الدراجات الهوائية. قامت المديرية العامة للأمن الوطني باستحداث فرقة الدراجات الهوائية تزامنا مع التظاهرة الرياضية لألعاب البحر الأبيض المتوسط في طبعتها 19 من 25 جوان إلى 6 جويلية 2022. الفرقة المستحدثة مؤخرا في الجسم الشرطي هي فرقة مقسمة إلى أفواج تضم كلا الجنسين ذكورا وإناثا من أعوان الأمن. الفرقة تلقت تكوين في مجال قيادة الدراجة الهوائية بالتنسيق مع مديرية الشباب والرياضة لولاية وهران. مرافقة الوفود المشاركة من لاعبين وحتى مواطنين وضمان أمنهم وسلامتهم بكل من المركب الرياضي الأولمبي والقرية المتوسطية هي من بين مهام فرقة الدراجات الهوائية. تتمثل مهام الفرقة في تأمين المواطنين المتوافدين على المركب الرياضي، الحفاظ على الأمن العام، الصحة العامة والسكينة العامة، التدخل الفوري عند الحاجة، بالتنسيق مع مختلف الوحدات العاملة في الميدان. تهدف هذه المبادرة كذلك إلى بعث الراحة والأمان والطمأنينة في نفوس المواطنين وحتى المشاركين في هذه الألعاب. المواطنون بدورهم استحسنوا فكرة إنشاء هذه الفرقة الأمنية.